الحارس المغربي الصاعد بلال لوروندون، جوهرة باريس التي تطرق أبواب الأسود. في قلب العاصمة الفرنسية، داخل واحدة من أقوى مدارس التكوين في أوروبا، يبرز اسم شاب مغربي بصمت، لكنه بثقة الكبار: بلال لوروندون. حارس مرمى بطول فارع 193 سنتيمتراً وأسلوب حديث، يصنف اليوم ضمن أبرز المواهب الصاعدة في مركز حراسة المرمى داخل نادي باريس سان جيرمان. بداية الحلم من ضواحي باريس إلى مصنع النجوم. ولد بلال لوروندون يوم 15 فبراير 2006 بمدينة غونس الفرنسية من أم مغربية وأب فرنسي، ونشأ كروياً داخل مدرسة تكوين باريس سان جيرمان، أحد أقوى مراكز التكوين في أوروبا. منذ سنواته الأولى أظهر الحارس المغربي مزيجاً نادراً من الطول المثالي للحراس، سرعة رد الفعل، شخصية هادئة تحت الضغط، وهي صفات جعلته يتدرج بسرعة داخل فئات النادي من يو 17 إلى يو 19 وصولاً إلى فريق الآمال يو 23. شارك في منافسات قوية مثل الدوري الفرنسي للشباب يو 19، دوري أبطال أوروبا للشباب يوفا يوث ليج. اختيار القلب، تمثيل المغرب بدل فرنسا. رغم نشأته في فرنسا، اختار لوروندون حمل قميص المغرب ليلتحق بمنتخب المغرب يو 20 في خطوة تعكس توجه العديد من المواهب ذات الأصول المغربية نحو تمثيل أسود الأطلس. هذا الاختيار لم يكن عاطفياً فقط، بل استراتيجياً أيضاً. المغرب أصبح منصة حقيقية لصناعة النجوم بعد إنجازات تاريخية أبرزها مونديال 2022. حارس عصري وليس تقليدياً، لوروندون ليس مجرد حارس يقف بين القائمين، بل يمثل الجيل الجديد من الحراس. اللعب بالقدم، قادر على بدء الهجمات من الخلف بثقة. الخروج الهوائي، قوي في الكرات العالية بفضل طوله. الهدوء تحت الضغط، نضج مبكر رغم صغر سنه. التمركز الذكي، يقلل من خطورة الفرص قبل حدوثها. هذا الأسلوب يتماشى مع فلسفة الأندية الكبرى التي تبحث عن حارس زائد لاعب ميدان. ثقة باريس، وعقد حتى 2026. نادي باريس سان جيرمان جدد ثقته في الحارس المغربي بعقد يمتد حتى يونيو 2026 ضمن مشروع يعتمد على المواهب الشابة. هذا ليس مجرد عقد، بل رسالة واضحة: لوروندون ضمن مشروع المستقبل. الخطوة القادمة، الاحتراف الحقيقي. حسب تقارير حديثة، الحارس المغربي قريب من خوض تجربة احترافية خارج فرنسا لاكتساب دقائق لعب أكثر، وهو ما يعتبر خطوة حاسمة في مسيرته. لأن الحقيقة بسيطة: الحارس لا يتطور إلا باللعب. وقد تكون وجهته القادمة نحو متصدر الدوري الأذربيجاني فيرق صباح، والذي سيخوض الإقصائيات المؤهلة للدور